هما كون صارحوني نتزوج بها، ما كاينش مشكل، ولكن هما راه كذبوا عليا. هي اللي بقات فيا، فهمتي؟ هي اللي ديك الشمسه. هذيك ما تسرطاتش ليا بزاف. راه تا ملي جيت عاد بديت كنحلل وبديت كندور في السين تاع، عاد لقيت راسي فينك وفينك، حسيت بالقالب ديال بصح. واخويا هاد المشكل هذا راه وقع ليا مع واحد بنت الناس، جبتها من شلوح و جبتها مريضه الصراحه، من شلوح جبتها مريضه. بالنسبه، اول حاجه، كيفاش عرفتي السيد هذا؟ عرفتها على طريق فيسبوك. يعني كيف كنقولوا ماشي مع الحلال. اه، ناوي الحلال، مشيت بنيتي، فهمتي؟ انا ساكنة هي انا بلاصه؟ في تيزنيت. جيتي من المحمدية؟ من المحمدية حتى تيزنيت مشيت بنيتي. انا ما كنتش عارفها عندها شي امراض بزاف. مسكين عندها امراض. اه، هما قالوا لي دارهم عندها بومزوي وفقر الدم. ملي جينا ندوز جينا نشوفوا دوزنا، لا لقينا عندها بزاف ديال الامراض. بلاتي، بالنسبة فاش انت مشيتي داك النهار تيزنيت، عاودني كيفاش كان الاستقبال ديال والديها؟ كي دايرين؟ ما تعاملوش معنا مزيان. هو تصور عمرك شي بنادم غادي من المحمدية تل اكادير، ياك؟ تل اكادير، يلا وصلتي يقول لك بوها نعسنا 2 سوايع، فيقني قال لك يلا نديروا الكاعط تم. كيفاش؟ بلاتي، اشرح لنا كيفاش. عمرك شي بنادم غادي من المحمدية هو والديه متقلين ويقول لك نسيبك وتنعس 2 سوايع، مشيت معاه للدار، نعس 2 سوايع، فيقني قال لك يلا نمشيو نديروا الكاعط تم. ما كاين لا ترحيب لا بركوا واحد سويمينه ولا شي حاجة في البلاصه. هو الاهم ديالو كان هو الكاعط. يعني باش ما عرفاش، باش انت ما تعرفاش راه مريضه. الله يرحم لك الوالدين، انت فهمتي. بحال ناس زرب عليك. بحال زرب عليا. كمل بقى، يعني كتقول انت مكتاب الله. قلت ماشي مشكل. عاوتاني ملي درنا داكشي، داروا داكشي اللي قسم الله. بالنسبة للصداق شحال درتو فيه؟ 50,000. زيد معايا. و 50,000 حطيناه في الكاعط. زيد. وفي الرجعة ملي ليلة الحنة مع كملنا مع قالنا وامتى غتمشيو؟ اش كتقول؟ والله ما نكذب عليك، راه هادشي راه ما يدخلش لك العقل، فهمتيني يا استاذ؟ انت راك غادي حتى لتيزنيت. وهاد تشوف. وي الدري اش كتقول في هادشي الدري؟ الدريه مسكينه درويشه، الله يعمرها دار، وكانوا حاقرينها. ما عنديش مع المشكل، الدريه الله يعمرها دار، معاملة مع الدار مزيان، كيتعاملوا معاه مزيان، ما يلاقيش معاه غرام ديال المشكل. المشكل مع والديها. انا تا الاخر عاد بديت كنعرف راه هما معاك قالب. راه الله يرحم لك الوالدين، فهمتيني يا خويا؟ بالنسبة فاش قال لك ديك الهضرة امتى غادي تمشيو، كانت معك شي الوالده؟ كانت معايا الوالد. شوف والدات. وما انا مرقت والوالدة مريضه، ما فهمت، ما عرفت ما نقول، ما لقيت ما نقول، وترك تما عندهم، ما عندك ما دير، فهمتي؟ براني. والله الا في هذاك الليل شدينا الطريق في هذاك الليل. علاش قال لك الوقت تقريبا؟ علاش قال لك امتى تمشيو؟ سالينا مع شي 7 9، قال لنا مع سالينا مع قال لنا وامتى غتمشيو تم ماشي. حسيتيش راسك شوية مغلطتي ولا؟ راه تا ملي جيت عاد بديت كنحلل وبديت كندور في السين تاع، عاد لقيت راسي فينك وفينك، حسيت بالقالب ديال بصح. كمل لنا اخي، مورا ما شديتو الطريق في الليل، كيفاش كان التعامل ديالك مع السيده؟ كيفاش التعامل ديالها معاك؟ بخير، جات مسكينه هي ديك الساعة ما عارفه والو، وهي اصلا كدويش بالعربية بزاف، كدويها بشي حاجه. اسمح لي، كانوا في الجبال ولا فين؟ هي كابره في تيزنيت وتحولوا للدريد اكادير، ما كتعرفش بزاف، فهمتي؟ ودوا الدريه بحال قلتي ما كيحملوهاش دارهم، كيفضلوا خوتها عليها هي. انا هادشي ما عرفتش علاش انايا ما كمل لينا فاش سميتو جايين من الطريق، كي داز الامور؟ شنو قالت لك؟ هو انت قبل كنت كدير في التليفون؟ اه. عما عاودت لك انها كانت مريضه ولا كذا؟ قالت لي راه بو مزوي، هذاك الشيء كيقولوا لها هما شنو هو تقول، فهمتي؟ هي ما عليها والو، بحال قلتي ضاغطين عليها. شحال في العمر ديالها؟ دابا عندها 27 عام. انت شحال عندك؟ انا عندي 30 عام. فاش جيتو اخويا عاودينا في الطريق، فاش جيت للدار كيفاش كان التعامل؟ شنو؟ انا جيت، ملي جيت في الطريق جيت ناعس، ضربتني الفيقه لقيت راسي في كازا. صافي جينا، التعامل ديالي انا وياه كان مزيان بخير، ولكن ملي بشوية بشوية بديت كنكتشف الامراض، كاين الامراض اللي ما كنتش عارف. دابا عندها بحال قلتي دقات القلب كيطلعوا لها حتى 140، فهمتي؟ وكتنسى شويه، فهمتي؟ كتنسى شوية دروي، فهمتي، كدير، ولكن بحال وفقر الدم اثر عليها. دابا الطبيب التحاليل اللي خرجوا ليا غاليين، هما اللي غيقولوا لنا شنو هو غدير، عادة غيقول لك واش غيصيفطوها لميريزكو ولا باقي ليا شلا بزاف. انت اول مرة غادي تطيح لك في الدار شنو وقع؟ سمعنا هذاك كليتي فانيت شي حاجه، عاود لينا. دابا ملي ديتها دابا هي حامله بتوام، ملي ديتها دوزت لها، خرج لها الطبيب واحد، عطاها واحد الطبيب من عنده ديال دقات القلب، قال لها انت تشربي ربع حبه. وانا ملي جبتها للدار قلت لها انت يا سميرة تشربي ربع حبه. انا مشيت نسول على التحاليل شحال دايرين، هي ديك ربع حبه مع الشلحه كتسحبها 4 الحبات وهي دير لهم خرط. ملي رجعت على الطبيب قال لي دابا ترجع urgence. طاحت ديك الساعة؟ لا، ما طاحش ما والو، انا بغيت نديها urgence على باش ما يدوبش ليه داك الشيء ويمشي لهاد الشيء اللي في كرشه وعندها التوام، هذا هو المشكل. صافي وديتها على الطبيب، داروا لها غسل المعدة وتعاملوا معنا الله يرحم لهم الوالدين في السبيطار ديال المخزن، الله يرحم لهم الوالدين. ودابا بقى لي الطبيب، قالت لي التحاليل، دابا خاصني ندير التحاليل باش نردهم الطبيب باش يقول لي عاوتاني شنو هو كاين، واش عندها شي مشكل في ال plaquettes ولا يصيفطوني، ولا عندها شي امراض اخرين يصيفطوني الميريزكو ولا شي حاجة. شحال طلبوا لها ديال التحاليل؟ دابا فلوس ديال التحاليل بوحدهم 700 درهم، وانا راه ما عنديش منين نجيبها نهائي. الوالد طالب معاش وراك عارف حتى كلشي. الحالة ديالك انت كي دايرة الحالة المادية؟ والو. سمعنا عيطتي الوالدة زعما باش يتعاونوا ولا وقع كيتعاونوا شوية، شنو قالوا لك؟ والديها قال لك ما نعقلوش عليك منك ليها، قال لك تموت منك ليها، ما سوقناش حنا. وسمعنا انك كنتي خدام ودابا جلستي. ماشي دابا انا ماشي جلس، دابا ديك الفلوس اللي بحال دابا تخلص الفلوس مشات ليا كريدي على الامراض اللي كنت كندوز ليها بهم قبل وهذا. شحال كنتي كتخلص تقريبا؟ شحال كنتي كتحط تقريبا في كل مرة؟ كنت كتخلص 40 36. ما عاد la mutuelle؟ ما كاين لا la mutuelle لا l'AMO ولا حتى شي حاجة. وبالنسبة دابا هي مسكينه هاد السيدة، دابا كيف دايرة الحالة ديالها دابا حاليا؟ حاله لا يرثى لها، راه نوريك تصويرتها راه. ولات ناعسه دابا، هي ناعسه في السبيطار؟ لا، ما انا يلاه جبتها، كانت ناعسه البارح. ملي كدوي معاها كتسولها تقول لها شي ما قلتيش، شنو كتقول لك؟ ما كدويش بزاف، ما عرفتش علاش ما كتدويش بزاف، كتقول لك انا ما عارفه والو. راه قلت لك بحال قلتي كانوا سادين عليها في شي مطموره، حتى بغات تزوج عاد خرجوها. وبالنسبة دابا شحال المدة ديال باش تزوجتي انت؟ شحال ديال الشهور؟ المدة ديال تزوجت بها نهار 10 في شهر 8، نهار 10 في شهر 8. دابا شنو خويا الرسالة؟ سمعنا انك باش توجه واحد الرسالة للمغاربة. بغيت اخويا بنادم يتساهم معايا في فلوس سميتو فلوس ديال التحاليل، ونتبعوا معايا على قبل باش نتبع معاه، لا خرجوا لي ميريز ولا هذيك يتعاونوا معايا الناس باش نعالجها. سؤال اخويا، لو تحت لك فرصة من جديد انك غتعاود تزوج بها من جديد، تزوج بها؟ لو انا كنت غتزوج بها من جديد وانت اخبارك هادشي كنتي تتزوج بها؟ ونكذب عليك، هما كون صارحوني نتزوج بها ما كاينش مشكل، ولكن هما راه كذبوا عليا. هي اللي بقات فيا، فهمتي، هي اللي هذيك ما تسرطاتش ليا بزاف بزاف. ديك الهضرة اللي قال قدام امك. ماشي هادشي شي هضره كارة بزاف، راه نوريك شي اوديوات راه بزاف، راه لا حول. ودابا انت حاليا كتطلب خدمة، كتطلب شي حاجة؟ دابا انا راه باقي مديباني مع اوراش، ولكن ماشي مستمر، يعني الله عندي 4 شهور، فهمتي، وما كاين لا mutuelle لا والو، وما عنديش باش فهمتي باش نبقى متبع ليها في ميريزكو ولا طلبوا لي clinique ولا طلبوا لي شي حاجة. دابا قلت لك دابا هاد 700 درهم خاصني غدا نديرها لا تحليله، انا ما عنديش والو، حتى درهم ما عندي. النمرة خويا شحال؟ 06 84 68 69 25. 06 84 68 69 25. الله يرحم الوالدين. لا تنسى الاشتراك بقناتنا ميديا لايف والضغط على زر الجرس للتوصل بآخر الأخبار.